السلام عليكم خاوتي متابعين قناتي على اليوتيوب. اليوم نقدم لكم الشرح كيفاش تمونطي تلفزيون رابيترو ودير le support. كيما راك تشوف هكذا نفتحو تلفزيون، نحولو ال cage تاع l'arrière، بس كي نحو ال cage لازم نحو بالعقل، نلقاو هذوك ربع لما يجو les vis نثقبوهم شوية بالتورنيفيس، نوسعولهم باش يعقبو ال vis، ومن بعد نعقبو ال vis تاعنا هكذا كيما تشوفو في الصورة، ومن بعد نحطو هذاك جوا ما تجيش هكذا، ونجيبو ال carrière تاع ال support تاعنا نحطوه عليه، نحكمو غير زوج les vis من فوق يكفي parce que التلفزيون ماشي يوزن بزاف. هكذا كيما تشوفو نحطو هكذا، نحطو يدخل في les vis، نحط les rondelles، نحط ال clou تاعك تزيرو كيما تشوفو هكذا في الصورة، نحطوهم مليح هكذا، ومن بعد نزيرو فوتو كي نحطوه نديرو les vis، ومن بعد نديرو نحطو les vis، ومن بعد نحطو اسمو نزيرو ال cage هذاك تاع البلاستيك باش نديرو ال support تاعنا الحديد هذه، ومن بعد نروح نعاودو نولو ال support تاعنا اللي رانا مسكينو في الحيط، parce que ديما نطينا على زوج، النص اللي يجي في التلفزيون نحوه كيما تشوفو هكذا، ونعاودو نرجعوه، ومن بعد هكذا كيما رانا ركبناها راك تشوفوها. هذا التلفاز روبيترو parce que يجي هكذا مفيش كيما ايريس والاخرين يجي فيهم من اللور وين يركب les vis بلا ما تفتح هذيك الكاسة. هذا شو هكذا تفيكسي الديمو تاعك هكذا كيما عنديش تريسيتي من فوق طلعتها هاي تاع واحد عجوز، طلعت له الكاب تاع ال signal، طلعت الكاب تاع تريسيتي، هاك تشوفوا هكذا خرج ما شاء الله. هاك تشوفوا وكاين حاجات هكذا كاين حاجات في القلب. même هذا رابيترو فيه. معليش.